انا دلوقتي في روجن اوبسرفاتوري. عايز اقول لكم الجو تلج ولا تلج القطب الشمالي. المطرة، في مطرة شغالة دلوقتي خفيفة كده، وتلج في كل حتة. يعني شايفين، حاسس ان انا ماشي في ديب فريزر عملاق، ومفيش شمس. يعني انا مش شايف السما ولا شايف السحاب ولا شايف اي حاجة. والساعة المفروض دلوقتي تقريبا، ثانية واحدة، الساعة 5 زي توقيت مصر يعني. ف5 دي يعني المفروض العصرية كده أو بعد العصر بشوية المفروض هيبقى فيه ضوء شمس، على الأقل يبقى فيه ضوء نهار. لا، هنا حاسس إن احنا بالليل. أنا معلي الأيزو بتاع الكاميرا عشان المعالم اللي حواليا تبان شوية. بس لا، الجو تلج جدا. الله يكون في عون الناس اللي بتقعد هنا في المرصد عشان يرصدوا حاجة بالليل أو كده. على العموم احنا جينا من حوالي نص ساعة تقريبا. فطبعا في الظروف الجوية اللي احنا فيها دي، فمش هينفع نعمل تيستنج للأنتنة أو الأجهزة دلوقتي. فبكرة إن شاء الله هنعمل الكلام ده على أمل الجو يكون اتظبط شوية. بصوا دلوقتي احنا وصلنا للمنطقة اللي فيها التلسكوبات. ده أول واحد اللي فوق ده. السلالم كلها تلج مزحلقة، وفي بعض التلج سايح شوية، وبعض التلج مخلوط برملة وطينة. الدنيا مخلوطة شوية. So this is one of them. في تلسكوب تاني هناك اهو. So these small domes are So these are yeah. So there are some affiliated people with the observatory, and they've been allowed to put their domes here. yeah. And I think at least two of them are robotic. So supposedly they open on their own when the weather is good. You see there's a weather station there. Yeah, this one. Yeah, exactly. And the new telescope will also have its own weather station, which will allow it to know what's happening outside, whether to open the dome and so on. Yeah, that's cool. So this is a 60 centimeter telescope, and I think that's a 50. Inside. They're kind of old. Yeah. في كده تقريبا 3 تلسكوبات صغيرة و3 كبار، والمفروض في واحد هيتبني خلال السنة الجاية ان شاء الله. ده هيبقى عبارة عن روبوتك تلسكوب، وبيتحكم عن طريق الاونلاين. ممكن حد يأكسس عليه اونلاين ويتحكم بيه. And that's a lightning rod. Oh, so to capture light. There's lightning. a lot of lightning here in the summer. Wow. It's like this safely discharging lightning instead of hitting the dome. You don't want it to hit there. Yeah. Wow. Is there like automatic camera attached like in this area to shoot the lightning once it hits the road? Like automatic trigger camera. No, maybe we can set it up. That's a good idea. That's nice. With high frame rate to capture everything.
that's maybe maybe you can if you can put it together, we'll install it here. Yeah, maybe. I saw that there's a camera over there in one of the windows, Mhm. just looking outside just to see what the weather is like. Yeah, maybe the camera will be somewhere like here to shoot this field of view here. Yeah, or even from there you can do it. Yeah, From the yeah. window there. Oh, there's a wire underground. Yeah, and you can put one there to shoot in that direction because there's also a lightning rod. Oh yeah, this one. That's cool. So this thing here is it's a water reservoir. Mm-hmm. So there's a pump that's pumping the water up here, and then it goes back into This is the station. observatory for drinking. Is it for drinking or cooling the CCTV camera? Oh no, they cool with Helium? Nitrogen? nitrogen. Yeah. And this is the solar tower. This is used for observing. المفروض اللي جنبي ده سولار تلسكوب اهو. وده ماونتنج قديم. ده التلسكوب نفسه، ده سولار تلسكوب. البرج ده عشان البرق، لان احيانا البرق هنا بيبقى برق ارضي، فالبرج ده عشان يفرغه بشكل آمن، يعني بدل ما البرق يضرب في الدوم بتاع التلسكوب. الأبراج تفريغ البرق دي منتشرة هنا في المنطقة. في واحد هناك اهو، معرفش باينه ولا لأ، وفي واحد ورا الشجر اللي هناك ده برضه. المكان ده مكان تخزين مية عشان الشرب، يعني في مضخة بتضخ المية دي للمحطة بقى نفسها، للمبنى بتاع المبيت بتاع المحطة. طيب احنا دلوقتي وصلنا الموقع بتاع اختبار الأجهزة. الدنيا بتمطر من امبارح، ما بطلتش طول الليل، وفي تلج برضه وضباب في كل حتة. دلوقتي انا هطير الدرون بحيث نعمل معاينة للمواقع من فوق ونشوف الدنيا، يعني على امل بشكل افضل. يعني معرفش لسه الضباب ده هيبقى ظروفه ايه في الطيران. المشروع اللي شغالين عليه ده اسمه لوفر. لوفر اختصار لمصفوفة التردد المنخفض، وحاليا أكبر تلسكوب راديوي بيشتغل عند أقل ترددات ممكن نرصدها من الأرض. الأرض محاطة بطبقة معينة اسمها الأيونوسفير، ودي الطبقة الأخيرة من الغلاف الجوي، وسبب تكونها الرئيسي هو الأشعة فوق البنفسجية الشمسية، وبتعمل كمنظم لموجات الراديو الواردة للأرض والصادرة من الأرض. نقدر نعرف الترددات اللي تقدر تخترق طبقة الأيونوسفير في مكان معين من خلال المعادلة البسيطة دي. FC ده اللي هو الكريتيكال فريكوانسي، ده التردد الحرج ووحدته هرتز. Nmax هي أعلى كثافة للإلكترونات في الأيونوسفير لكل متر مكعب. فلو بنرسل موجة راديو بتردد أعلى من التردد الحرج هتقدر تعدي من الأيونوسفير للفضاء، لكن لو بنرسل موجة راديو بتردد أقل من التردد الحرج هتنعكس تاني للأرض لموقع مختلف حسب زاوية الإرسال. نفس الكلام ينطبق على إشارة راديو جاية من الفضاء. لو تردد إشارة الراديو الواردة أعلى من التردد الحرج تخترق طبقة الأيونوسفير وهنقدر نستقبلها على الأرض، لكن لو تردد إشارة الراديو الواردة أقل من التردد الحرج هتنعكس بعيد إلى الفضاء ومش هنقدر نرصدها على الأرض. لذلك عندنا أقمار صناعية في الفضاء عشان نقدر نستقبل الإشارات دي اللي ترددها منخفض جدا. لوفر مش مجرد تلسكوب واحد، لكنه عبارة عن شبكة مستشعرات متعددة الأغراض مع بنية تحتية مبتكرة من أجهزة الكمبيوتر والشبكات بتقدر تتعامل مع كميات كبيرة جدا من البيانات. محطة لوفر بشكل عام بتتكون من حقلين من أجهزة الاستشعار الفلكية بمساحة 75 في 75 متر مربع لكل منها كحد أدنى. حقل منهم فيه وحدات منخفضة النطاق أو اسمها اللو باند أنتناس أو ال LPA، دي مخصصة للنطاق الترددي من 30 ل 80 ميجا هرتز بعدد قد يصل ل 96 هوائي. الحقل الثاني فيه وحدات عالية النطاق أو الهاي باند أنتناس أو HPA، مخصصة للنطاق الترددي من 120 ل 270 ميجا هرتز بعدد قد يصل إلى 96 بلاطة
أو وحدات، هي الوحدة شبه البلاطة، كل وحدة تحتوي على 16 هوائي. أماكن الهوائيات في الحقل ممكن تتحدد بدايرة. المساحة المثالية ليهم عبارة عن دوائر موضوعة في مربعين بمساحة 75 في 75 متر مربع لكل واحد. بالنسبة لهوائيات الوحدات عالية النطاق، قطر الدايرة بتاعتهم حوالي 62 متر. أما بالنسبة لهوائيات الوحدات منخفضة النطاق، قطر الدايرة بتاعتهم حوالي 71 متر. المسافة الفاصلة بين الدايرتين تتراوح بين 10 ل 20 متر. والإلكترونيات الخاصة بالمحطة بتكون موجودة في غرفة معزولة ومحمية من التشويش، ودي جزء من حاوية بحرية معدلة بحجم 43.5 متر مكعب. ده واحد من الأجهزة اللي احنا بنعملها تيستينج دلوقتي. المفروض الأنتنة نفسها هي الأربع كابلات مش العمود. العمود ده مجرد بس العمود بلاستيك، ماسورة بلاستيك بتشيل الجهاز نفسه، راس الجهاز نفسه اللي فوق الريسيفر، وطلع منه الأربع كابلات دول عشان البولاريزيشن أو يقيس الاستقطاب بتاع موجات الراديو اللي جاية من الفضاء، يعني في رينج، في مدى من الترددات معين يعني. بس وبيودي بعد كده السيجنال على الكيبل الأخضر ده، وبعد كده بيتعمل له تيستينج دلوقتي في الأجهزة من ظهر العربية، عشان مش هينفع طبعا اطلع الأجهزة دلوقتي في المطرة وإلا هتبوظ. الشبكة المعدنية اللي في الأرض دي عشان تعزل أي نويز، أي شوشرة راديوية جاية من الأرض يعني، أو منبعثة من الأرض. وفي أجسام كتير جدا ممكن تطلع موجات راديو في ترددات مختلفة. نوعا ما بنحاول نقلل النويز في الداتا. فهو المفروض اللوكيشن بتاع المحطة نفسها، محطة لوفر هنا، مش عارف هيبقى باين هنا ولا لأ. في سور خشب كده هناك في الضباب ده، الأرض نفسها ورا السور اللي هناك ده. دي كانت على حد ما فهمت يعني ان دي كانت مزرعة. والميزة كمان ان هي قريبة جدا من المبنى المرصد الرئيسي. المبنى المرصد الرئيسي ورا الشجر اللي هناك ده بمسافة حوالي 200 متر، فده يسهل برضو الكنترول شوية. دلوقتي حاولت اطير الدرون، ولكن للأسف في قيود في الطيران هنا في المنطقة، ان اقصى ارتفاع 30 متر واقصى مسافة افقية 50 متر. فطبعا يعني انا معرفتش اوصل بالدرون لحد الخشب اللي هناك ده، بس معرفتش اعدي وراه، الا بقى لو انا لازم افضل متتبع الدرون بنفسي، يعني لازم افضل ماشي ورا الدرون بحيث ان اقصى مسافة بيني وبينها تبقى 50 متر في المكان اللي هنا فيه ده. فحاليا دلوقتي بنجرب مع درون تانية احدث شوية، فلعل وعسى ممكن تنفع يعني تتخطى هذا الحاجز. بدأ لوفر كمشروع وطني صممه وبناه أسترون، وده المعهد الهولندي للفلك الراديوي. بعد كده طلبت العديد من المعاهد والباحثين في دول مختلفة بناء محطات لوفر عندهم. فالمسافات الكبيرة بين المحطات بتوفر إمكانيات فريدة للحصول على صور مفصلة للسماء. باستخدام نظام لوفر نقدر نستكشف أعماق الفضاء من مليارات السنين إلى وقت قبل تشكل النجوم والمجرات، والزمن ده اسمه الحقبة المظلمة. نقدر نمسح مساحات شاسعة من السماء في نطاق راديو، ونقدر نبحث عن إشارات الراديو العابرة اللي بتنشأ عن أكثر الانفجارات نشاطا في الكون. نقدر ندرس خصائص الانبعاثات والاضطرابات اللي بتحصل خلال دمج المجرات والنجوم النابضة بصورة عالية الدقة. بما إن موجات الراديو هي موجات كهرومغناطيسية، يعني ذبذبات في المجالات الكهربية والمغناطيسية، معنى كده إنها بتتأثر بالمجالات الكهربية أو المغناطيسية القريبة، وممكن تغير استقطابها بسبب المجالات دي. عشان كده قياس شدة واستقطاب انبعاثات الراديو الواردة بتخلينا نقدر نحدد
قوة المجال المغناطيسي في أماكن زي مثلا سحب غاز الهيدروجين في مجرتنا بدقة عالية، وده شيء مهم لفهم كيفية تشكل النجوم والمجرات. نقدر ندرس أصل الأشعة الكونية عالية الطاقة من خلال الكشف عن النبضات الحادة للانبعاثات الراديوية المرتبطة بظاهرة اسمها زخات الهواء، ودي ناتجة عن تفاعل الأشعة الكونية اللي جاية من الفضاء مع الغلاف الجوي للأرض. كمان علماء الفيزياء الشمسية بيهتموا جدا بلوفر، لأن إمكاناته الطيفية والتصويرية مناسبة تماما لدراسة العمليات النشطة في هالة الشمس، ودي اللي هي الطبقة الخارجية للشمس. ظواهر زي مثلا الانبعاثات الكتلية الإكليلية أو اللي هي الكرونال ماس ايجكشنز CME، التوهجات الشمسية، موجات الهالة التصادمية، والانفجارات الراديوية الشمسية. كمان لوفر عنده إمكانيات كبيرة للعلماء الغير متخصصين في الفلك الراديوي، يعني مثلا المفروض يبقى ممكن توسيع نطاق فهم الزلازل الطبيعية والمستحدثة والهبوط الأرضي وإدارة المياه الجوفية باستخدام وحدات إضافية مع لوفر. طيب أنا دلوقتي رجعت المبيت تاني بتاع المرصد، لأني فعلا ما استحملتش البرد هنا، البرد برا يعني. المكان أرض مفتوحة والهوا شديد جدا مع مية وتلج، فلا البرد رهيب رهيب جدا. بالرغم من اللبس التقيل اللي أنا كنت واخده ومخصص لحاجات زي كده، لأن فعلا أطراف إيدي حاسس إنها كانت شبه اتجمدت، فما كانش ينفع، فاضطريت أرجع تاني بحيث أتقل في اللبس وأريح شوية. وكمان شوية كده هنروح تاني للموقع بتاع المحطة هنكمل يعني، بس في بقية الناس هناك لسه يعني برضه. فالحمد لله قدرت أطير الدرون تاني وقدرت تتخطى المسافة اللي كانت محجوبة عنها قبل كده. معرفش ايه السبب الحقيقة، ولكن ممكن عشان أنا غيرت مكان الإقلاع نفسه، معرفش. بس هنا اللي عرفته يعني كل مكان بيبقى ليه زي restrictions أو rules معينة من وزارة الطيران المدني والجهات العسكرية أو الوحدات العسكرية اللي في المنطقة، اللي هو مثلا لو حد معاه درون بمواصفات معينة ما ينفعش يتخطى ارتفاع عن كام متر أو كام يعني مسافة أفقية أو رأسية كام متر يعني. بس فالمكان ده الرولز دي بتختلف من مكان للتاني. بدأ التعاون الدولي في سنة 2010 مع 38 محطة في هولندا، 6 محطات في ألمانيا، 3 محطات في بولندا، ومحطة واحدة في كل من فرنسا وأيرلندا ولاتفيا والسويد والمملكة المتحدة. قريب هيتم تمويل محطة في إيطاليا عشان تتبني، وكذلك في بلغاريا هنبني محطة قريب إن شاء الله. فلسه في دول تانية كمان بتفكر في الانضمام للمشروع خلال السنين الجاية.